لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير احسن الاحوال يا ربي. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ومرحبا بالمتتبعين ديالي، مرحبا والف مرحبا. هاد لا فيديو اللي عندنا هاد النهار عندنا ديال خصوص البرد، ديال اللي ضربوا البرد، وداك البرد اللي كيكون فيه داك البرد القديم اللي كيكون معشش ليهم في الصدر، سوا راجل سوا مرا سوا دريه سوا دري، كلشي بحال بحال. كيكون بحال شبه فيروس. لا كيكون عندهم البرد في الصدر، بحال الشكل ديال الفيروس. فيروس كيكون في الصدر بحال شكل داكشي كان هكاك. هاد الوصفه البنات ان شاء الله، هاد الوصفه اللي غادي نعطيكم اليوم هذه ديال البرد اللي فيه تحيد لك البرد، واخا يكون عندك البرد عام في صدرك، سنه كامله يكون عندك البرد معشش في صدرك. هذه ان شاء الله هاد الوصفه غادي تحيدها لكم، وبالتجربه البنات، تجريب اي وصفه عطيتها لكم ديالتي مجربه 100 خطره، ديرها ماشي نقول لكم لا 2 مرات 3، لا مجرباها 100 خطره. وراكم عارفين اللي عنده الوليدات صغار، راكم عارفين كلشي، راه بنادم اكثريه كيعتمد على هاد الطب الشعبي، طب تقليدي. الأعشاب ديالنا الشعبيه، أعشاب تقليدية الأعشاب ديالنا الشعبيه اللي معروفة. معروفه وكتجيب زعما عندها الفوائد ديالها، عندها المنفعة بزاف. عندها المنفعه ديالها بزاف. بالنسبه للبنات ندوي على بركة الله. يلا نبداو. بغيت حتى نقول لهم شنو عندي. هادي يلا نبداو البنات على بركه الله. بسم الله توكلنا على الله. عندي هنا البنات، عندي الحلبه، ها هي عندي الحلبه مطحونه، شاداها غاسلاها ومنشفاها وطحنتها، هي راه باقي كاع ما غربلها قدامكم. وهنا البنات عندي الفول هو هذا، واخا بلاتي ندير وغادي نوريكم الفول. اللي ما كيعرفش الفول. وبالنسبه ماما الحلبه ما كتحمر، ما حاجه كاينه اللي كتغلط وتبغي تعرف ما كتحمرش، لا غير تسخنها غير شويه في المقله، غير شويه غير باش تسهل ليها، باش تحيد منها لكن شي ديك الرطوبه. هانتوما البنات الفول هو هذا اللي كنديروا به البصاره، هو هذا الفول كارم. هو هذا عندي، ها هو شفتوا، ها هو طحنته هنا. خليت لكم هاد الحبيبات باش نوريهم لكم. كاين اللي ما كيكونش عارف، كاين اللي ما يعرفش الفول او ما يعرفش اللغه ديالنا. هذه الحلبه، هذه البنات الحلبه، هذه راه الحلبه بلديه. الحلبه كنقولوا لها حنا الحلبه الحايله، هذوك ديالها راه منقين. راه هذوك اللي فيها نقيطات كحلين، هي حايله كيف قالت لكم ماما قديمه. اما داكشي منقي فيها. ايوا كما قلت لكم البنات، هذه الحلبه وريتها لكم، هذا الفول، هذا البنات الحمص، هذا الحمص غنوريه لكم. ها هو البنات الحمص البنات جبتو انا من عند مزرعه، ماشي مشكل، ها هو غير من عند مزرعه ماشي مشكل. سخنتو تا هو شويه في المقله، سخنتو صافي وطحنتو. وهذا عطاني على هذا الشكل، هذا هو مطحون، باقا ما غربلتو ما والو، حتى نغربلو قدامكم. هذا البنات، هذا الحبه السوداء، كيقول لي الحبه السوداء، حبه البركه. حبه البركه ولا بالشانوج. عندنا هنا في المغرب كيقولوا السانوج، كنقولوا ليه الشانوج. وبلاد العربي المشرق كيقولوا الحبه البركه. حتى هو منقي وكلشي، حتى هو مطحون. نوريه لكم باش تعرفوه. دابا كلشي ولا مريض بنزلات عندي البرديه. كلشي بهاد، هانتوما البنات، الشانوج ولا حبه البركه، ولا كل واحد وباش كيسميه. عندي دايره سميتو حدايا بحال العطار. والبنات غندوزو لهنايا، غندوزو لهذا،
هذا البنات الكاليتوس، ها هو تا هو، هي شفتوه؟ تسمى بشجرة الكاليتوس. شجرة الكاليتوس، ها هي. شجرة الكاليتوس البنات هي هذه خليتها لكم باش تشوفوها باش تعرفوها. هاد الشجرة ديال الكاليتوس البنات راه زوينة بزاف، زوينة نزلة البرد. وشو ملي كيكون شي فيروس ولا شي حاجة راه كنبخرو بها الدار، نبخرو بها تتوري كلشي. البنات كيفاش ماما كيبخروا بها كي ما لا تتعرفش. راه كنت شاركت معاهم هذاك الفيديو ديال التبخار. شاركت مع البنات ملي كانوا الدراري فيهم المرض. وقلت لكم البنات هاد سميتو شجرة الكاليتوس. البنات الشجرة ديال الكاليتوس راه نايضة غير في سميتو يزرعوها الناس. وزوينة المنفعة ديالها زوينة للدراري الصغار، البرد، الناس اللي فيهم البرودة، السياتيك، الدراري الصغار كيديروهم يصمدوا لهم بها الصدر ديالهم. مازال دابا ندير معكم البنات شي وصفه ديال الكاليتوس. يلا ما نطولوش على البنات. ما نطولوش عليكم. كما قلت لكم البنات الكاليتوس كتكرمها ماما الشجره. شفتوا البنات كي كتخلى قلت لها كتكرم. هذه شفتها خضراء. الكاليتوس شديتو البنات، غسلتو ونشفتو عاد طحنتو، حيت كيكون فيه غبار، كيكون فيه ما نعرفو شنو فيه. المهم الحاجه اللي غادي نعطيوها لريوسنا ولوليداتنا خاصنا نكونوا منظفينها. ايوا هو هذا، شفتو هو كيجي خضر. شفتو كلشي. غنبداو بسم الله. كلشي هادشي البنات انا راه ما غربلتوش، كلشي غادي نغربلو معاكم. درناها نحيدوها. وقلت نصور مع البنات. ما قلتش لكم البنات ديروا داكشي بالتساوي، فهمتوا؟ ديروا داكشي بالتساوي. درتو معلقه ديروا معلقه بحال هاد المعلقه درت انا كبيره، ديروا نتوما معلقه. ناخذوا الحمص. نتوما البنات غربلنا الحمص ديالنا. نتوما انا عندي معلقه هنا كبيره. هادشي اللي رديت هنا البنات حتى نرجع ليه عاد غادي نطحنو. هذه حتى هي هنا عندي حتى هي معلقه ديال الكاليتوس. كون ماشي مشكل بحال هادو اللي غربلتيهم ماما بحال تجمعيهم وتعاودي تطحنيهم كاملين وتعاودي تصفيهم، ماشي مشكل. لا ماشي مشكل. نتوما البنات بحال اللي تشات لكم مغربل بحال اللي غربلت ماما بحال تجمعوهم كاملين في بحال دابا ميكس بحال دابا هادو غادي نعاود انا مازال ثاني نطحنهم. لا قلت لها زعما بحال يجمعوا هذا وهذا وهذا سميتو الاخر يجمعوهم كاملين ويطحنوهم. حيت لا كاين دابا اللي كيدق ساهل، بحال دابا الحمص ماشي صعيب بزاف في الدكان، غير كنسخنوه شويه صافي. نتوما البنات كناخذوا شي قرعه تكون معقمه مزيان. صافي كنجمع فيها الخليط ديالي. تخلط لينا كامله العناصر كلهم يديروا مع بعضياتهم. هي كامله كلشي تخلط. ولا بغيتو كاع نتوما تاكدوا منهم شدوهم حتى تجمعوهم ودوزوهم في الصفايه كاملين باش يتخلطوا.
هذه كما قلت لكم البنات، هادو كانوا الناس بكري، كان داك سميتو المرض ديال السل والمرض ديال الصدر كاين بزاف. ما دابا هاد الوقت هادي راه اللهم لك الحمد، راه ما كاينش بزاف الناس مرضين بالصدر ومرضين هذاك السل. هادوك الناس ديال السل والله القسم الا كانوا كيداويو غير بهذا الشيء، مالين الصدر اللي كانوا كيمرضوا نقولوا الريه والصدر، كيداويو غير بهذا الشيء، هو باش كيداواو حيت ما كيقضي فيهم ساكن لا سير ولا فانيد لا والو، كيداويو بهاد العشوب. هادو هما باش كيداويو. كما قلت لكم البنات، اللي شفتو تكون فيه الكحبه ديال عام وما بغاتش تحيد منه، يدير هاد الوصفه، يديرها غير 4 الخطرات ولا 5، والله ما تبقى فيه الكحبه، كنحلف لكم بالله ما تبقاش فيه الكحبه، لا سوا راجل ولا مرا ولا بنت ولا دري ولا اللي كان. وصفه مخيره ما كاينلاش. غادي نبقى نشكر لكم فيها بزاف، وغادي نبقى ما كاينلاش. اللهم ها هي قلت لكم وصفه مخيره، ونتمنى نكون كنوصل مزيان الطريقه ديالها البنات كيفاش تستعملوها. انا عندي معلقه كبيره، ديروا غير معلقه صغيره هانتوما، غير قد هكا تشربوه كما كنديروا ليه حنا، غير كنشدوه بحال هكا نديروه في فمنا صافي، وكندوزوه بشويه الماء. اللي ما قدرش دوزوه بشويه الماء، دوزوه باتاي، دوزوه بقهيوه، بالحليب، باي حاجه. الا بغيتو ديروه حتى في الحليب، تحركوه في كويس ديال الحليب، الا ما قديتوش عليه هكا كويس ديال الحليب وشربوه، راه مخير. ما قديتوش عليه بالحليب، غير كويس ديال الماء دافي، خلطي فيه هاد العناصر كاملين، خلطيهم وشربيهم، وباي باي الكحبه. شنو غنقول لكم البنات، باي باي الكحبه. والفول راه فيتامين، باي باي فيروس. الحمص حتى هو فيتامين. الحلبه ما نعاودش لكم البنات، الحلبه ما نعاودش الحمص لكم. عندك ماما الفول هادي كيحيد البرد من الصدر، كيحيد معروف. كيحيد البرد من الصدر. علاش كتمشي عند الطبيب ولا شي حاجه يكون ضاربك البرد وتيقول لك وسيري شربي كولي البصاره، شربي البصاره وسخني ديري فيها الثومه ريحه البرد. ايوا كما قلت لكم البنات، هاد الوصفه هادي راه حتى الغلط كتغلط، حيت علاش؟ فيها الحلبه، فيها الحمص، فيها الفول والشانوج. الدور ديال الشانوج البنات حتى هو كيحيد البرد، هو ما كيخليش تينقي البرد ديال الدوره الشهريه، كينقي الوالده، كينقي كلشي. ايوا نتمنى الله البنات بحال هاد الدواء كيضرب 3 حاجه، كيف كيقول لك كضربي عصفور كضربي 3 حجرات. لما كما قلت لكم البنات، ما تنساونيش البنات ملي يجي باش نستمر نحط لكم الفيديوهات باش يشوفوهم الناس. الفيديوهات ديالي البنات باقيين ما كيتشافوش، باقيين ما كيشوفوهمش الناس. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. فضلا البنات ماشي امرا، هذاك الشيء بخاطركم اللي بغات تبارطاجي، تشوف شي واحد مريض ولا بغات تبارطاجي مع العائله ديالها ولا مع صاحبتها ولا في الجروب في الواتساب ولا في فيسبوك، ولا الله يجازيها بخير، الله يجازيكم بخير. هادشي اللي طلبت منكم البنات، ما تحرمونيش من الدعم ديالكم. هذا هو، ما تحرمونيش من الدعم ديالكم باش نبقى مستمره ان شاء الله. وخليناكم في امان الله، خليكم في امان الله كل شر ان شاء الله. والسلام عليكم، وتجربوها بالصحه والراحه ان شاء الله، بالشفاء